هذا هو اللي جا. غير هو اللي كركر رجليه في ال bâtiment وشي لابس بونطوفات مشمخين. انا سلامتك بابا. ديما عيان. راكم في الاجتماع دايرين لي deuxième bureau هنا ولا واش؟ واش راسي؟ مصيبة كبيرة. ما تمك ولا واش؟ على راسك ان شاء الله. صح حسيب ما قلنا والو. يا راجل حبيت نسقسيك صح واجبني بلا ما ياك. حتى انا الحكايات اللي فيهم المالور هذول ماذا بيا يكونوا قصار تي شويت قص قرمط. تسمع؟ ما يسمع والو. هما لا كثرش ودوك سمعت. بابا تيت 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 روح بات من قبعك. اسمع نوض تشوف مسافة، إذا ما سمعتش تشوف بعينك، نوض. العين كل واحد يعيد بالطريق ويا. اش بيكم؟ اش بيك انت من الصباح انت بديت؟ هيا دير امك لا من نضرب واحد يكره ويا مضرب. ها ملي جيت وانت يماك يماك، الدخلة بعد حسبتها. سمعناها شابة شابة. ياها درك فهمت. صار بك la crise تاع طوموبيلتي. La crise ها اللي عنده القلب في هذا الدار تردوه مريض. وهذا المرض الله يحفظ هذا دواه قلي. هذا يلزم له قفة سوارد هذا. بابا oui؟ قلت لها الصبري وهي ما t'es bien fait bien fait عليك. هنا ايه هنا نموت يا بنتي خلاص. ها اوف بعد الشر عليكي ما تقوليش هكذا. نوضي يما نوضي. يدي لا قطعت راسها حكاية جديدة يا بنتي. مرة على مرة جيب لي شوية جواز ولا كاش حاجة. شوية تهضر هذه شوية تلبط. ايه هي ما فاهمينا. ما نتحركش بدنا حتى تجي الطوموبيل. يعني المفيسه نتاعك كل هي الطوموبيل دارتك اللي نيرها. الطوموبيل ولا تموت؟ يموت. يما خرجي راسك مرة على ورا باش تنفسي شوية. لا لا مين ما تعرفيش يا قالطة باللي حرام كبير اللي قتل روحو. حرام عليكم انتوما اللي خليتوني نموت. يما حنا تاني حبينا نشرو كروسه بصح ماشي بهاد الدراهم هادو. اسمع واش تقول له كان نسلفو؟ سلفوه jamais هاد اذا حبت تموت موت ما فو عليها انا. ابكي ابكي على راس ماليك ان شاء الله. بابا ما تغيبكش بابا، بهاد الدراهم كاع ما نقدروش نشريو طوموبيل، طوموبيل صغيرة صغيرة برك. انت كنت دخلت في المشاكل في هذه ولا كيفاه؟ mais ما كاش même تاع 5 ملايين هنا واش راكي تهضري؟ لازم تلموا الثقة نتاعكم الكل تبيعوها يا ربي واش بيكم؟ Jamais de la vie. لو كان نعرف روحي نموت. شفتوها؟ وانا لازم عليا نسلف. واش قلتوا؟ لو كان لقاو حاجة بعد دراهم. بعد دراهم تلقى حاجة. كروسه قديمة واش؟ قديمة ما تحوس على زايله تكركرها. Justement زيد لها زايله معاها. وهاك هادو جيب لها BMW. العجوز ما تقوليش ما نحبوكش. ها؟ ايا بركاو من السماطه، يما راهي الطفل نتاع الصح. صح يا بنتي صح. سي العز خلوني نفكر شوي. يا ربي يا ربي. شوف انا نقدر نديبانيكم بحاجة واحدة. نقدر على كل حال نشوف خويا سمعتني سلفني 2 ملايين هذا مكان. وراني عمري ما سلفت فراك من عند واحد وراكم توصلوا فيا غير البخس. ايه دوكا انا نحس روحي شوية مليحة. زينب جيبي لي ناكل يا بنتي جيبي لي. انا راني نحس كلي راه واحد يخنق فيا.